عارف يوم السعيد هذول الصبايا صغار خفيفات دم، وخاصة لما بيطلع عليهم زلم كبير مثلي. وأحلى إشي يا سعدي لما يقولوا له عمو. انت عارف يعني شو قصدهم كلمة عمو؟ هاي أشياء مختصرة، اسمع أحكي لك. عين، عيني عليه شو حلو. ميم، ما أحلاه مهضوم كتير. واو، والله إنه يا هيك رجال يا بلاش. وانت الصادق قصدهم. عين، عيب عليك. ميم، ما انت متجوز. واو، واحد مصدي يشوف حالك في المراية بالأول.